السلام عليكم les amis، j'espère تكونوا بخير. Donc تلاقاو فيديو واحد اخر على toujours نهضروا على toujours على le trading. La dernière fois حكينا على les bases تاع le trading، mais même pas les bases، حكينا plus على مقدمه le trading، à peu près وشنو هو ال trading، d'accord؟ ما دخلناش même pas les bases. Les bases justement حنا رانا هنا باش تتعلموا les bases، donc جبنا juste مقدمه وشنو هو ال trading. اللي ما على بالوش كاع وشنو هو ال trading يكليكي juste هنايا، هذه la vidéo تاعي اللي درتها la dernière fois، donc نفهمكم شنو هو ال trading ومع نروحوا في هاد la vidéo. Donc voilà، donc déjà قبل ما نبدا نبلبل، donc نقول لكم صحه فطوركم اذا فطرتوا، اذا مازال ما فطرتوش bon courage، voilà، et صحه رمضانكم. Donc هذا الخطره نحكيو على le broker، voilà. Donc نحكي لكم على ال broker parce que عنده un rôle très très important في ال trading، d'accord؟ بصح كي تكون débutant يعني لازم يكون عندك معلومات، لازم c'est important باش يكون عندك هذه المعلومات، بصح ماكش راح تستعملهم دروك، هذه المعلومات تستعملهم après، d'accord؟ Donc ماشي راح ندخل بزاف les détails في ال broker، مانيش حاب نكسر لكم بزاف راسكم، راني حاب نعلمكم mais d'une manière، فنعلمكم انت toujours راني نتعلم معاكم، mais راني حاب نمد لكم معلومات، mais مانيش حاب نخلط لكم هذوك المعلومات في راسكم. Donc voilà، donc وشنو هو ال broker؟ ال broker c'est juste un intermédiaire بينك وبين les marchés financiers. حكينا dernière fois، قلنا وشنو هو le trading، هي وسيله باش تربح دراهم في الاسواق التجاريه العالميه. Donc ال broker هو اللي يعطيك accès للاسواق التجاريه العالميه، هو اللي يخليك تربح دراهم في الاسواق التجاريه العالميه. كيفاش يخليك تربح دراهم في الاسواق التجاريه العالميه؟ هي تمدلو راس مال تاعك، parce que trading هي تربح دراهم بالدراهم، يعني السلاح تاعك هو الدراهم، هو راس مال، هو ال capital. Donc لازم يكون عندك راس مال، لازم يكون عندك capital. Mais وين ديروا راس مال؟ وين ديروا ال capital هذاك؟ ديروا عند le broker، parce que ال broker هذاك يقدر يدخل في les marchés financiers، عنده accès les marchés financiers. Broker الا حبيتو كيما هذيك الباب كي تفتحوها تدخلوا منها، تدخلوا في السوق هذاك راكم حابين تشري ولا تبيع، parce que تشري ولا تبيع. Voilà، هذا هو ال broker، c'est juste une porte تدخل وراك في ال monde تاع le trading، في ال monde تاع les marchés financiers. Donc كيما قلت لكم عندكم راس المال تاعكم، عندكم le broker، d'accord؟ Donc تمد دراهم، نقولوا 200، ça dépend broker، كاين des brokers لازم 200، لازم minimum 200، كاين 400، كاين 500، soit dollar، soit pound، soit euro. Voilà، نقولوا دولار. تمد دراهمك راس مال تاعك le broker تاعك، ال broker تاعك يمدك accès les marchés financiers. Donc في هذاك le processus تاع le trading انت واش دير؟ تعطي امر le broker تاعك باش يشري ولا باش يبيع un actif، اسمه un actif، تفتح une position، d'accord؟ Donc que ce soit action، que ce soit crypto-monnaie، que ce soit forex، le marché d'échange، كيما قلت لكم la dernière fois، le forex هو le marché d'échange، d'accord؟ L'action هو le marché تاع les actions، السوق تاع les actions. ديروا في بالكم les marchés financiers هكا اسواق، سوق تاع الخضراء، سوق تاع المواعن، سوق تاع l'électroménager، voilà، كل واحد واش يبروبوزي، واش يبيع واش يشري، d'accord؟ Donc انت c'est la même chose، donc تدخل soit تبيع soit تشري. كي تشري عفسه طلعت في la valeur تجبد روحك من la position هذيك، ربحت دراهم. اذا بعت هذاك l'actif à découvert تهبط في la valeur، انت تدي دراهم، يعني تربح ولا تشري ولا تبيع. Donc voilà، نعاودو نوليو ال sujet تاعنا تاع les brokers. Donc هذا هو ال broker، تمدلو راس المال تاعك وهو يعطيك accès les marchés financiers. Donc هذاك الامر اللي راك راح تمدو ال broker، بكري كانت تدي الوقت، mais دروك c'est rapide. الوقت لازم تعيط، mais دروك non، هذه juste sur internet، une plateforme، تكليكي راك تبيع، تكليكي تخرج من la position تاعك، soit ربحت soit خسرت، d'accord؟ Donc c'est très très rapide. C'est pour ça la dernière fois قلت لكم لازم يكون minimum تكون عندك une bonne connexion internet. Voilà، هذا هو ال broker. Donc ال broker كيفاش راح يربح دراهم معاك؟ Donc soit ب les commissions، soit ب le spread. باش تفهموا شنو هو le spread، نبداو ب le spread. باش تفهموا شنو هو le spread لازم تفهموا بلي les marchés، الاسواق هذوك، القيمه تاع واش راك راح تشري ولا واش راك راح تبيع ب les points، نقيموها ب les points. اذا طلع ب 10 points، ça veut dire طلع ب 10 points. اذا هبط ب 10 10 points، ça veut dire هبط ب 10 points، راك خاسر 10 points. Bon, ça dépend اذا بعت ولا شريت، d'accord؟ اذا شريت par exemple une action، نقولوا une action اللي دير 100 دولار وطلعت ب 10 دولار، نقولوا طلعت ب 200 points ولا enfin طلعت ب 10 دولار وتخرج، راك ربحت دراهم. اذا بعت هذيك l'action découvert وهبطت ب 20 دولار، l'action دير 100 ولات دير 80، تخرج انت، تخرج، لازم تخرج parce que ال position تدخل وتخرج، تخرج من هذيك la position راك ربحت 20 دولار. وهذيك كي تطلع وتهبط منا c'est des points، d'accord؟ C'est des points. طلع 200 points، 400 points، le marché طلع 400 points، le marché طلع 200 points، 10%، 1%، تشوفون بزاف les chiffres. Voilà, هكاك نحسبوا كيفاش مارشا، كيفاش يعني منين بوجا من A point A point B نحسبوه ب les points ولا les pips. هاد الصوالح هادو après نفهمكم شنو يعني، كيفاش نحسبوا ال point، كيفاش نحسبوا ال pips، وين نلقاوها، bla bla bla، هادو هما نقول لكم. Donc voilà, donc le spread, donc ال broker كيفاش يدي. انت كي تدخل dans une position toujours تنقص، toujours ناقص، تدخل ناقص، تدخل بال moins. Ça dépend, كاين des brokers spread تاعهم طالع، كاين des actifs spread تاعهم طالع، par exemple الذهب، كاين الذهب، l'actif تاع الذهب spread تاعو طالع. كاين وقت كيف كيف، يعني ذاك اوقات باش تريدي فيهم spread طالع، يعني ذاك spread هابط. Voilà, donc juste حبيتكم تفهموا بلي le spread c'est des points, d'accord؟ C'est des points. وال broker واش يدي؟ يدي معاك les points. كي تدخل في la position يدي معاك. Ça veut dire كي تدخل par exemple dans une position نقولوا à 100, position avec 100 dollars، تدخل تشري، ينقص لك 1 ولا 2 points، ça dépend l'action، ça dépend. كيما قلت لكم تدخل 99، 98. انت كي تدخل بال moins، تقول oh c'est pas possible، كي تدخل دروك دخلت بال moins alors que طلع شويه. Donc c'est juste le broker دا معاك des points. Voilà, ياكل معاك les points وياكل معاك le spread وياكل معاك des commissions. Des commissions, ça dépend، باش تفهموا la commission، ça dépend la position تاعك, d'accord؟ La position, est-ce que تكون position كبيره، est-ce que تكون position صغيره. هادو ما نحكيو على les positions، les lots، هادو هما juste تفهموا ال broker كيفاش يدي الدراهم. La commission هو يدي معاك الدراهم chaque transaction اللي يديرها، chaque position تفتحها يدي معاك. كاين des brokers يديو كي تدخل وكي تخرج، هادو à éviter، هادو غير قيسهم في la poubelle، ما ينفعوكش، يعني sont gourmands، ياكلوا بزاف معاك. Donc voilà, هكا يدي الدراهم le broker. Donc les brokers يعني voilà، هذا هي الخدمه تاعو، ويعني هكا يدي، هكا يربح حياته، هكا يدي حياته، soit broker ولا نسموهم كيف كيف des courtiers. Donc les brokers هما يعني وشنو هما؟ هما c'est soit des instituts financiers، يعني financières، ولا des banques ولا des plateformes sur internet، des plateformes numériques. حنا نكونسونطريو plus مع les plateformes parce que la plupart حنا on est des amateurs، on est des particuliers، يعني ناس ماناش des professionnels ولا on est juste des amateurs. نفتحو compte sur internet عند un broker، نحطو الدراهم تاعنا عند هذاك le broker، يمد لنا numéro تاع ال compte، يمد لنا حنا نديرو mot de passe. ما واش نديرو؟ نبداو نتريدي، soit نتريدي في la plateforme تاعو، parce que كاين des brokers عندهم déjà une plateforme de trading، parce que لازم تفهموا بلي ال broker وحده و la plateforme تاع trading وحدها، d'accord؟ La plateforme تاع trading وحدها و le broker وحده. كاين des brokers عندهم la plateforme تاعهم تاع trading اللي تقدر تريدي فيها، اللي تلقى فيهم des graphiques ومنا، وكاين des brokers يخدموا مع des plateformes, d'accord؟ Donc باش تفهموا بلي l'application تاع trading وال broker c'est pas la même chose, d'accord؟ Voilà, donc c'est des plateformes numériques، تدخل دير un compte، تحط دراهم ويمدوا لك mot de passe، tu relies ال compte تاعك تاع trading، تفتحو في l'application تاعك وتبدا تريدي. Voilà, كيفاش تخير un broker وكيفاش كذا، هذيك ما نحكيو عليها. Donc pour l'instant مانيش حاب ندخل نحكي بزاف على هذا ال sujet parce que مانيش حاب تفتحوا دروك compte وتحطوا دراهمكم وتبداو تريديو. مازال هاد الصوالح هادو مازال، minimum خليو روحكم 6 شهور، ولا كاين الناس يقولوا عام، je pense بزاف عام quand même. 6 شهور je pense c'est bien، 6 شهور تتعلم، تجيب le maximum d'informations على le trading، parce que فيها دراهم وفيها تخسر، فيها دراهم. اللي يهضر على الدراهم هضر على الربح وهضر على خساره. Donc essayez تديو le maximum d'informations، تفهموا روحكم، تكونوا شويه كيما يقولوا تكونوا منظمين في المعلومات اللي ديروهم وتبداو. Donc voilà، حكيت لكم على ال broker، حكيت لكم على راس مال، d'accord؟ Donc كيفاش ديروا تونترينيو وتتمرنوا على le trading؟ كاين des comptes fictifs. قلت لكم باللي كاين un broker، كاين le broker وكاين l'application تاع trading. في l'application تاع trading كاين même des brokers اللي تقدر تفتح un compte réel و un compte fictif. Le compte réel اللي تحط فيهم دراهمك حقيقيين، و le compte fictif يعني خيالي، الدراهم هذوك ما اكزيستيوش. Le même marché بصح دراهم ما اكزيستيوش، كان راك تلعب jeu. Donc voilà، تقدر تفتحوا في compte في l'application تاع trading la plus connue، المعروفه اللي نخدموا بها la plupart تاع les traders، c'est MetaTrader 4. كاين اللي يحبوا 5، انا نحب le 4، MetaTrader 4. تفتح un compte démo، تفتح un compte démo، ما تسحقش يمدوا لك دراهم 1 مليون، 5 مليون، 100,000، 3000 دولار، تاتخير، تعطيهم l'email تاعك، mot de passe، وتفتح un compte fictif. هذا compte fictif ماشي دراهم حقيقيين، تقدر عندك accès les marchés ماشي en temps réel، عندك un décalage تاع الوقت، بصح c'est le même marché, d'accord؟ C'est le même marché، تقدر تتعلم فيه ال trading. Voilà, c'est pour ça ماذا بيا يعني ما تدخلوش directement في. مع broker، بصح c'est معلومة اللي راني حاب تفهموها، وشنو هو broker، تفهموا à peu près كيفاش تمشي الدعوه. Voilà, donc c'est ça ال broker، هذا واش ينفعنا، هكا كيفاش يدي الدراهم. و donc la prochaine vidéo تاعنا ان شاء الله نحكيو على les graphiques. كي نفتحوا le compte démo هذاك، عندنا غرافيك وريتو لكم هذا، ونعاود نوري لكم كيما هذا. هذا le graphique وشنو هو، كيفاش نقراوه، à peu près qu'est-ce qui représente le graphique هذا، واش راه يبين لهنا. D'accord، نشوفوا شنو هو le graphique et après بشوية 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 ندخلوا في les sujets واحد اخرين في le trading. J'espère que تكون عجبتكم la vidéo هذه. اذا ما يعني عندكم une question ولا toujours يعني تقدروا تسقسيوني في les commentaires، mieux تقدروا تبعثوا لي message في انستغرام تاعي، راهم هنايا انستغرام تاعي، تقدروا تبعثوا لي message، je réponds aux messages، يعني ال maximum تاعي، يعني normalement je réponds maximum تاع les messages. Et voilà، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، و à la prochaine ان شاء الله، تشاو.